صباح الورد، يلا نحكي فيلم كيت أند ليوبولد. وحكايتنا بتبدأ مع الدوق ليوبولد وهو بيحضر افتتاح مبنى، وبيشوف واحد بيصور المبنى بكاميرا شكلها غريب، وبيجري وراه وبيحاول إنه يحصله بس مش بيقدر. وبيرجع لبيت عمه وبيكون شخص حاد وبيعامل ليوبولد بطريقة وحشة، وبيقوله إنه لازم يتجوز، وإنه مجهز له حفلة فيها بنات من أغنى العائلات علشان يختار منهم واحدة. وبيقوله ليوبولد إنه مش مهتم بالجواز، وإنه مش هيتجوز غير البنت اللي بيحبها. وبيضربوا عمه وبيضطر ليوبولد إنه يحضر الحفلة، وبيشوف هناك نفس الشخص اللي شافه في الافتتاح الصبح وبيجري وراه. وبيوصلوا للجسر وبيقعوا سوا في المية. وبنروح لكيت وهي راجعة من شغلها، وبتسمع صوت دوشة وبتطلع تبص تشوف ستيوارد، وده نفس الشخص اللي كان مع ليوبولد الصبح. وبتنزل شقتها وبتتصل بيه وبتقوله إنها عايزة المفكرة الإلكترونية بتاعتها. وبيحكي لها ستيوارت إنه لقى فجوة زمنية عند النهر قدر يرجع منها ليوم 28 أبريل سنة 1876، وحصلت له مطاردة وجه معاه بالغلط الدوق ليوبولد. وبتقوله كات إنه مش مضطر يكذب عليها لأن كل اللي بينهم انتهى، وإنهم ما بقوش مرتبطين، وإنها بس عايزة المفكرة الإلكترونية بتاعتها. وبيقول لها ستيوارت إنه بكرة هيديها لها. وتاني يوم بيصحى ليوبولد من النوم وهو مش فاهم حاجة، وبيدوس على الريموت بالغلط وبيشغل التلفزيون. وبيخاف ليوبولد وبيحاول ستيوارت إنه يهديه، وبيحكي له على كل اللي حصل، وعن البوابة الزمنية، وعن إنه الدوق ليوبولد المخترع الكبير اللي اخترع حاجات كتير منها الأسانسير. وبيقوله ليوبولد إنه ما اخترعش حاجة، وبيكون مفكر إن ستيوارت خطفه علشان يطلب فدية من عمه. وبيقوله ستيوارت إن اللي حصل كان حادثة وما كانش قصده، وإن كل ده هيتصلح لما يرجع لزمنه مرة تانية، وإن ده هيحصل يوم الاثنين أثناء خسوف القمر، وده بيحصل مرة كل 20 سنة. وبيكون ليوبولد مش فاهم كلام ستيوارت، وبيفضل الكلب ينبح، وبيقول ستيوارت لليوبولد إنه هيمشي الكلب بسرعة وهيرجع له، وبيدي لليوبولد أوراق وأبحاث عنه وبيقوله يقراها لغاية ما يرجع. وبيفتح ستيوارت باب الأسانسير ومش بياخد باله إنه مش موجود وبيقع. وبنشوف كات وهي رايحة شقة ستيوارت علشان تاخد المفكرة بتاعتها، وبتقابل ليوبولد وبتستغرب من شكله ولبسه، وبتدور على المفكرة بتاعتها وبتلاقي كلب ستيوارت واقف بره الشقة لوحده، وبتقوله إنه ما ينفعش يسيب الكلب كده وإنه لازم يمشيه. وبتنزل معاهم للشارع وبتروح شغلها، وبتلاقي إن في اجتماع لإعلان الزبدة اللي بيحضروا له، وبتعرض الإعلان اللي صوروه، وبيعترض العميل على الممثل اللي عمل الإعلان، وبيقول لها إن المنتج هينزل السوق كمان 4 أيام ولازم الإعلان يكون جاهز قبلها. وبتقول لهم كيت إنها تتصرف، وبيقول لها مديرها جي جي إنه عارف إنها شاطرة وقدها، وبيطلب منها يعزمها على العشاء، وبتفرح كيت وبتوافق. وبنشوف ليوبولد وهو بيجري ورا الكلب لأنه هرب منه، وبياخده وبيروح بيه للبيت. وبيشوف ستيوارت وهما ناقلينه للمستشفى بعد ما اتصاب من الوقعة. وبيطلع ليوبولد للبيت وبيلاقي ولد اسمه هيكتور، وبيقوله هيكتور إن مامته تتأخر في الشغل يوم الأربع، وهو بيطلع يقعد مع ستيوارت لغاية ما بترجع. وبيفضل ليوبولد يلعب معاه وبيحكي له قصص. وبيجي تشارلي وده أخو كيت، واللي مش بيلاقي كيت في شقتها، وبيطلع لشقة ستيوارت وبيتعرف على ليوبولد، وبيعجب بليوبولد لأنه بيبقى فاكر إنه لابس اللبس ده للتمثيل، وبيلفت انتباهه طريقة كلامه، وبيعجب بشخصيته وبيعزمه على العشاء. ولما بيقابل كيت بيحكي لها عن ليوبولد وبتتضايق منه، وبتقوله ازاي يعزم واحد لمجرد انه عاجبه تمثيله. وبتقوله ان ليوبولد مجنون ومفكر نفسه دوق بجد، وبيدافع عنه تشارلي، وانهم ما ينفعش يحكموا عليه بدون ما يعرفوه. وفعلا بتوافق كيت وبتعزم ليوبولد، وبتلاحظ كيت ان طريقته ارستقراطية زيادة عن اللزوم، وده غريب في العصر اللي هم عايشين فيه. وبنروح لستيوارت واللي بيكون في المستشفى، وبيحاول يستخدم التليفون وبيقول لهم انه لازم يكلم الدخ ويطمن عليه، بس الممرضة بتفتكره مجنون وبتاخد منه التليفون وبتحوله للدكتور النفسي. وبنروح لليوبولد وهو بيسخن العيش، بس هو بيحرقه، وبتطلع كيت على ريحة الدخان، وبيقول لها ليوبولد ان في زمنه العيش كان بيطلع سخن جاهز وبيتحط عليه الزبدة. وبتنبهر كيت بطريقة كلامه وبتقرر تخليه يعمل هو الإعلان، وبتاخده للاستوديو وبتطلب منه يتكلم بنفس الطريقة اللي اتكلم بيها في البيت عن الأكل، وبيعمل بروفا قدام مديرها جيجي، وبيوافق إن ليوبولد يعمل الإعلان. وبتفرح كيت وبتشكر ليوبولد إنه ساعدها علشان تخلص الإعلان، وإنه مثل إنه دوق، وبيقول لها ليوبولد طب ما أنا دوق فعلا. وفي الأثناء دي بيخطف واحد شنطة كيت وبتجري كيت وراه، وبيركب ليوبولد حصان وبيطارد الحرامي لغاية ما بيمسكه وبيرجع لها الشنطة. وبتسأله كيت هو اتعلم ركوب الخيل فين،
وبيقول لها في أكاديمية الملوك والفرسان. وبيرجعوا للبيت وبتجهز كيت نفسها علشان تخرج مع جيجي. وبيعزم تشارلي ليوبولد لأنه خارج مع أصحابه، وفعلا بيخرجوا سوا وبيعرفوا تشارلي على أصحابه، وبيكون منهم بياتريس ودي البنت اللي بيحبها تشارلي. وبيتكلموا عن متحف اللوفر. وبيقول ليوبولد إنه راح هناك مع عيلته وشاف السراديب الخفية، وبتعجب بيه بياتريس لأنها بتحب التاريخ. وفي طريقهم للبيت بيكون تشارلي متضايق لأنه كان هيطلب رقم بياتريس، بس ليوبولد فضل يتكلم طول القعدة وما ادهوش فرصة. وبيخرج ليوبولد رقم بياتريس من جيبه وبيديه لتشارلي، وبيقوله يتصل بيها. وبيقوله تشارلي إنها اديته هو الرقم. وبيقوله ليوبولد إنها اديته الرقم لما قال لها إن تشارلي معجب بيها ومش قادر يقول لها. وبيشكر تشارلي ليوبولد وبيقوله إنه عارف إنه معجب بكيت، وبيقترح عليه يعمل لها مفاجأة ويروحوا لها المطعم اللي عازمها فيه جيجي. وفعلا بيروح لها وبيتريق جيجي على ليوبولد وبيقول عليه رجل الزبدة، لكن ليوبولد بيكلمه عن الاكتشافات وبيقول له انه رجل الزبدة مثقف اكتر منك، وبيسيبه وبيمشي. وبترجع كات للبيت وبيكون ليوبولد قاعد مع تشارلي ومش بتتكلم معاهم وبتسيبهم وبتدخل اوضتها. وبيكتب لها ليوبولد جواب بيعتذر لها فيه وبيحطه لها على الترابيزة، بس كات بتصحى متأخر ومش بتشوف الجواب. وبيجري وراها تشارلي وبيحط الجواب في شنطتها. وفي الاجتماع بتشوف كيت الجواب وبيكون ليوبولد بيعتذر فيه، وبيعزمها على العشاء على السطح علشان يعبر لها عن اعتذاره. وفعلا بتروح كيت للسطح وبيكون ليوبولد محضر لها عشاء رومانسي، وبيتعشوا مع بعض. وبيعترف لها ليوبولد انه بيحبها وانه مش متخيل انه يعمل كده. وتاني يوم بيساعد تشارلي ليوبولد وبيقوله على الحاجات اللي كيت بتحبها. وبتخرج كيت مع ليوبولد وبيشوفوا قصر قديم، وبيقول لها ليوبولد ان القصر ده هو البيت اللي اتربى فيه. وبيدخلوا للقصر وبتقول له كيت ان ده قصر اثري للمناسبات. وبيكون واضح ان ليوبولد عارف كل حتة في القصر. وبيكسر مكان في الحيطة وبيخرج منه صندوق، وبيكون مخبي في الصندوق خاتم مامته واللي مش هيديه غير للبنت اللي بيحبها. وتاني يوم بيروح ليوبولد مع كيت وبيصور الإعلان، وبيكون طعم الزبدة وحش جدا، وبيسيب ليوبولد التصوير وبيخرج بره. وبتروح ورا كيت وبتقوله إنها بكده هتخسر شغلها. وبيسألها ليوبولد إذا كانت تعرف إن طعم الزبدة وحش كده، وبتقوله أيوة، وإنها ملهاش دعوة بجودة المنتج، وإن أهم حاجة عندها إنها تاخد فلوسها من شغلها. وبيعتذر لها ليوبولد وبيقول لها إنه مش هيصور الإعلان وإنه مش هيضحك على الناس وبيمشي. وبتركب معاه كيت التاكسي وبتقوله إنها أوقات مش بتفهمه وبتحس إنه مش من زمانهم. وبنروح لستيوارد واللي بيكون في مصحة نفسية لأنهم مفكرينه مجنون. وبيفضل يتكلم مع الممرضة وبيحكي لها عن حياته وإن في عباقرة زيه كتير محدش صدقهم، بس بسبب ناس ساعدوهم قدروا يغيروا العالم. وفعلا بتقتنع الممرضة بكلامه وبتساعده وبيهرب من المصحة. وبيرجع على البيت وبيقابل ليوبولد وبيلاقيه متضايق بس مش بيفهم ايه اللي مضايقه. وبيقوله ان بكرة الاتنين هتتفتح البوابة وانه لازم يرجع لزمنه علشان ما يحصلش لخبطة في التاريخ. وبنروح لكات واللي بيقول لها مديرها انه اتنقل لفرع لندن وانه هيكون المدير هناك، وانه رشحها هي علشان تكون المديرة مكانه. وبيقول لها انهم عاملين لها حفلة بالليل علشان يعلنوا فيها عن تعيينها. وبتفرح كيت جدا وبتكلم ليوبولد علشان تحكي له اللي حصل، بس ليوبولد مش بيكون موجود في البيت وبتسيب له رسالة وبيسمعها ستيوارت وبيفهم ان كيت وليوبولد بيحبوا بعض. وبيسأل تشارلي ستيوارت عن ليوبولد وبيقول له ان رجع زمنه. وبيشوف تشارلي صور اللي صورها ستيوارت وهو هناك، وبيشوف صورة لأخته كيت في الحفلة. وبيروحوا بسرعة للحفلة بتاع كيت وبتكون معمولة في قصر ليوبولد بس في الوقت الحالي. وبيقولوا لكيت ان في حاجة مهمة عايزين يقولوها لها، وبتقول لهم كيت ان ما عندهاش وقت وان كمان شوية هيعلنوا انها بقت مديرة الشركة. وفعلا بيندهوا على اسمها وبتطلع علشان تقول خطاب، بس بتلاقي ان تشارلي وستيوارت حطوا الصور على الستيج. وبتشوف نفسها في الحفلة في زمن ليوبولد، وبتروح لستيوارت وبتسأله هي ازاي موجودة في الحفلة في زمن مش زمنها. وبيقول لها ستيوارت انهم لازم يروحوا بسرعة للجسر وتسافر هي بالزمن قبل البوابة الزمنية ما تقفل. وبيقول لها ان الزمن بقى متداخل وان ده بسبب وجود ليوبولد في زمانهم، وان التاريخ بيقول انها كانت في زمن ليوبولد وبكده مستقبلها بقى ماضي، وانها لازم ترجع بالزمن علشان ترجع ليوبولد، وده بسبب انها بتحبه وان دي حقيقة مسجلها التاريخ. وفعلا بتروح كيت للجسر وبتنط في النهر وبتروح لزمن ليوبولد. وبيتعاد من تاني مشهد ليوبولد مع عمه وبيقول له عمه انه لازم يختار بنت يتجوزها. وبيقول له ليوبولد انه موافق يعمل اي حاجة علشان مصلحة العيلة.
وفعلا بينزل ليوبولد للحفلة وبيرقص مع بنت اسمها تري، ووقت ما كان هيعلن عن خطوبته من تري بتوصل كيت وبيتفاجئ ليوبولد بيها وبيعلن عن ان البنت اللي اختارها هي كيت، وبيروح لها ليوبولد وبتقوله كيت انها رجعت له وقررت تكمل حياتها معاه. وتوتة توتة خلصت الحدوتة.